حاجتين المفروض تعملهم لو حد حاول يستفزك. اول حاجه هي انك تخفي مشاعرك، لان احتمال كبير جدا يكون الشخص الدافع اللي بيخليه يستفزك هو بيتمزج وبيتبسط بكونه شايفك انت بتستفز منه، فلازم تحرمه من اللذه دي. يبقى عندك بوكر فيس او قناع بارد بحيث انه يكتشف ان استفزازه ليك اصبح بلا جدوى، فهتقدر تنزع عنه ذلك السلاح، فهتخليه يبطل يستفزك مع مرور الوقت. وكمان مع التكرار هيبقى عندك انت المهاره دي اللي تقدر من خلالها، مش هقولك تزيف مشاعرك، بس على الاقل تبين ان انت مش متضايق، مش بس مع الشخص المستفز ده، مع اي شخص كمان بيحاول يستفزك. تاني حاجه هي انك تتحكم في مشاعرك، وانك تتحكم في مشاعرك حاجه، وانك تخفي مشاعرك حاجه تانية خالص. انك تخفي مشاعرك ده من الظاهر، لكن انك تتحكم في مشاعرك ده من الباطن، ده المتعلق بيك انت. بدل ما تاخد الكلام على صدرك وتدخله على مشاعرك على طول، عايزك تبني حاجه اسمها الحجاب الحاجز، ودي بتبقى النقطه الفاصله ما بين الاتهامات الموجهه وما بين دخولها لمشاعرك انت. يعني والله افتراضا لو حد قالك ان انت بياع، انت كذا انت كذا انت كذا من الكلام السلبي ده، فكر بمنطق، هل انا فعلا كده؟ اسال نفسك، دخل المنطق حتى لو لثانيه واحده بس، لان سبب ان انت ما بتتحكمش في مشاعرك هو انك مش بتفكر بمنطقيه وبتاخد الكلام على طول. فابدا اعمل الفلتر ده، اسال نفسك انا فعلا كده؟ لا انا مش كده خالص، بينك وبين نفسك. وهكذا مع مرور الوقت هتلاقي ناس بتقول لك استفزازات ما بقتش تاثر عليك على طول، لانك دخلت المنطق وفرملت مدى سريانها تجاه مشاعرك. ما تنسوش الفولو على الانستجرام وسبسكرايب على اليوتيوب. خدوا بوسه.